السلام غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش تتعاودوا؟ اليوم فيديو جديد او فلوق جديد. كيف وعدتكم غادا نهضر لكم على هاد لاسبيراتور هادي دايزن. فوالا سميتها دايزن. غادا نقول لكم لي كوتي بوزيتيف ديالها او لي كوتي نيجاتيف ديالها قبل ما تشريوها. الوغ لو كوتي بوزيتيف ديال هاد دايزن هادي شنو هويا؟ وهو خفيفه بزاف واستعماليه بزاف بزاف. كيف قلت لكم استعماليه بزاف. هاد لاسبيراتور هادي عندها 6 ديال لي مونش. بحال مثلا هادي انا كنستعملها غير للقناه ملي كنجر الكنابي، ورا الكنابي تتكون الغبره مثلا ديال بعض الخطرات في لو كوا هكايا في جنب الحيط. هادي دايراها غير الجنب الحيط كل حاجه ولاش دايراها. دونك هادي فاسيل كتحيد وكترجع. فوالا بحال دابا ساليت منها وبغيت نقل الكنابي تا هو من الغبره، كنحيد هادي وكندير هادي حتى هي غارقه، حتى هي فاسيل كتركب فاسيل. فوالا غارقه من هنايا. هادي دايرها خصيصا للكنابي، خصيصا الكنابي. فيها هاد الشعيرات هادو فريمون كتجبد ليا فريمون الغبره الا كانت في الكنابي، وانا عندي الكنابي كحل. وكيف ما عرفتوا الكنابي دوك الكنابي الكحلين تيشدوا الغبره مزيان. دونك هذاك الشيء علاش دايره هادي خصيصا للكنابي. وكاينه هادي حتى هي، هادي شفتوها كل وحده في شكل. هادي دايرها خصيصا انا الريدوات، كنحيد بها الغبره من الريدوات. حتى هي فاسيل كتركبيها وتحيديها فاسيل. دونك هادي كنحيد بها انا الغبره من الريدوات. وشفت هي كيفاش دايره من هنايا، شفتوها. وكاينه هادي حتى هي ديال لا غادياتور، شفتوها كيفاش دايره. هادي شكل خرطاني رقيقه، هادي ديال لا غادياتور. هادي كنستعملها غير لا غادياتور باش نحيد منها الغبره من لا غادياتور. وكنديرها حتى في الطوموبيل ملي نبغي نقي الطوموبيل تندي هادي وكندي هادي حتى هي كتجمع ليا فوق الكراسه وداكشي فريمون كتنقي لي مزيان الطوموبيله. وكاينه هاد لامونش هادي اللي غتركبي فيها اخر وحده باش دوزي لاسبيراتور. كديري هاد لامونش هادي وكتركبي فيها هادي غنهضر لكم عليها قبل ما نركبها. هاد لا دارنيير بياس هادي شفتوا كيفاش دايره بحال الموكيت، شفتوها. هادي كتصلح غير لو باركي، ما تقدريش تاسبيري بها الزربيه ولا هذا ولا الموكيت، ما تهز لك والو. لان شوفي من هنا كيفاش دايره، شفتوها بحال تقريبا مسدوده من هنايا. هادي كتصلح غير الباركي. اما الزربيه ملي كتمشي تشري هاد دايزن هادي كيسولك كيقول لك اشنو عندك في الدار، واش عندك باركي ولا عندك زرابي. هادي الا قلتي لي عندي الباركي كيعطيك هادي، قلتي لي عندي الزربيه غادي يعطيك وحده بحال هادي في التقاده ديال هادي، ولكن غتكون غارقه هكايا وفيها هاد الشعيرات هادو، فهمتيني. هادي هي اللي كتهز الغبره وتتهز اي حاجه من الزربيه. اما هادي ما تصلح لك لا موكيت لا زربيه. هادي خصيصا لو باركي. بحال دابا انا عندي الباركي في الدار، عندي بارتو، عندي في لي شومبر، عندي في الصالون، في الكوزينه، دايره بارتو لو باركي. دونك هذاك الشيء خديت هادي. وهادي ملي كتركب في هادي هكايا فوالا. دونك ها هي كملات دابا لاسبيراتور كتولي على هذا الشكل هذا. و لو كوتي نيجاتيف، اشنا هو لو كوتي نيجاتيف؟ هو هذا لا باتري ديالها ما تقدريش تبدلي، كيسالي في نص ساعه ما يفوتهاش لك، فهمتوني. دونك الا بغيتي تشري باتري اخر ما تقدريش، خاصك تشري هذا كامل. انا اشنو دايره ليها؟ دايرها في هاد سميتها هادي كتبدليها الا بغيتيها تمشي بشويه ولا بغيتيها تمشي بالجهد. هادي كتدير بالجهد ولكن كتضيع الوقت. اما انا كنديرها في هاد البلاصه هادي كتمشي تما غدا بشويه تاخذ لي اكثر من نص ساعه. فرانشمون زوينه وكما قلت لكم استعماليه، ولكن الديفو الوحيد اللي فيها وهو لا باتري. ما تقدريش تحيدي لا باتري وتبدليه وتعاودي تشري باتري اخر، ضروري خصك تشري هذا معاه ضروري. دونك فوالا البنات، انا اشنو كندير؟ كنحطها ديما في الشارج. الا نسيت شي نهار ما درتهاش ما حطيتهاش في الشارج، دونك ما نقدرش ندوز لاسبيراتور. لهذا عندي وحده اخرى ديال اللي كديري في البريس كتبقاي جراها معاك ديما. هذيك ما كنحملهاش بزاف تتبقى تضرب ليا لي قناه ديال لي طابل ولا ديال الموبل. بحال مثلا هذاك شوميني ملي كنكون جرات تضرب ليا كاع
كاع قشرت ليه الصباغه من تمايا. دونك ملي كنسالي منها كنديرها في الشارج. انا غنوريكم في البلاصه فين كنحطها ديما. بالنسبه للغبره فين كتمشي كيفين كتدير الغبره كتكون ديما هنايا في هذه البلاصه هذه. شفتوها انا غسلتها باش نوريها لكم باش لان دوزت بها الصباح لا حليتها غادا كلشي تمشي ليا في الارض. دونك كتشدي من هنايا من هذه وكتجري هكا الفوق وكتحل هكايا صافي كيهبط كلشي. من بعد ملي كتسديها ما كتسديش هذه كتسديها كتضربي هنايا كتهبط عاد كديري هذه هكايا كتسد. شفتوا صافي كتبقاي تخويها كل نهار فما تديري بها كتخويها كل نهار وتنقيها هكايا من الداخل باش تبقى نقيه باش هذاك لو فيلتر يبقى نقي فيها. وهذه هي بلاصتها فين دايرها ديما دايره ليها البريز ديالها هنايا وكنحطها هنايا هكايا. كاين البريز هو خارج من هنايا تدخليه في هاد البلاصه هادي فوالا كتدخليه هكا هوب وكتلصقيه هكايا. وهاد لي زيكسيسوار ديالها اللي كنستعملهم انايا ديما كل نهار هادي هادي ديال لا غادياتور وهادي ديال القناه. دونك كنديرهم هنايا كنلصقهم هنايا لتحت. غادي نهبط التليفون باش هكايا تشوفوا. وهذه حتى هي كنعلقها هنايا. دونك هادو اللي كنستعمل كل نهار. هادو كنستعمل هادي كنستعملهم كل نهار. وهادو راني كنغونجيهم ما كنخليهمش هنايا كنغونجيهم الا احتاجتهم كنجبدهم ما احتاجتهمش. هادي كتبقى ديما هنايا في الشارج ما كنحيدهاش. الثمن البنات انا خديتها تقريبا هذه شي 8 شهور باش خديتها ولا جاي العام وقيله جاي العام باش خديتها. خديتها ب 600 اورو فاش يلاه هذيك الساعه يلاه بانوا ودابا ولاو كيديروا غير 400 اورو وتقدري تلقيها بارتو. بالنسبه للي ساكن هنايا في فرنسا كاينه بارتو كاينه في ماغازان بولونجي كاينه في دارتي كاينه في كونفوراما كاينه بارتو. هاد لاسبيراتور هادي دابا ولاو كيديروا غير 400 اورو ما بقاوش غاليين بزاف. وبالنسبه للغارونتي انا خديت 5 سنين هي غارونتي 2 مي انا زدت خديت فيها زدت فيها الغارونتي. دونك درت الغارونتي 5 البنات. انا عجبتني فريمون عجبتني على حقاش خفيفه واستعماليه بزاف. وكنتمنى نكون فدتكم بهاد لاسبيراتور هادي يعني لي كوتي بوزيتيف اللي فيها ولي كوتي نيجاتيف اللي فيها. وكما قلت لكم فيها لي كوتي بوزيتيف بزاف لي كوتي نيجاتيف فيها غير هذا المشكل هذا ديال لا شارج هو اللي فيها. فوالا الغزالات ديالي هادو من النصائح اللي قدرت نعطيكم على هاد لاسبيراتور دايزن. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وما تنساوش تخليو ليا لي كومونتير على هاد لاسبيراتور هادي. وما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه اللي باقي ما اشتركش في القناه ديالي يشترك في القناه ديالي. غيبقى يجيكم الجديد كل نهار نوعدكم كل نهار نبقى نحط لكم الجديد ان شاء الله. بقى لي الى نودعكم ونقول لكم على بروشان فيديو ان شاء الله.